بيبكي الواحد على هالمنظر، معقول انه الواحد رزقه قدام عينه ويروح؟ اصلا رزقنا من هالبقرات، كنا عايشين باحلامنا ومبسوطين، واجت هالحريقه ما خلت لا اخضر ولا يابس، وحتى البقر كمان رايحوا، كنا مسكرين عليهم على اساس انه ما صار لهم شيء. بيعوض الله، رزق بيروح وبيجي بيتعوض، اما الصحة اذا راحت بتتعوض. الحمد لله كان عندي سربيس بعته واشتريت فيه رزق وراح الرزق كله. حنقارت اليوم خلص الاسم. معلش معلش، تعال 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 تعال, تعال. اول شغله ما بدنا اياك تبكي، ما بدنا اياك تبكي. شغله بدنا نبلش من الصفر، بدنا نجيب عجل صغير ونربيه. 300 دولار هدول من الاخت هنادي، 100 دولار من الدكتورة ندى، هدول بتجيبوا فيهم العجل، وهي 50 دولار الاخت هيا بتجيبوا فيهم الدجاجات. تبن ابد ابد تبن علف وهيك. وهي يا عيني عليك. ان شاء الله السنة الجاية بتيجي لعنا بتاكلوا الحليبات والجبنات وال وهي كمان ام اسماعيل من ارواد. انا بحب شو اسمها هي؟ شمندو. شمندو فيها كنافه على فكرة. كنافه. ايه طبعا. السنة الجاية من عند ام عزيز بدنا ناكل اطيب صحن كنافه.